لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم في القناه ديالي مفيزيان السابق. كنتمنى ان شاء الله تقضيو وقيته زويونه معايا هذا النهار. سيرتو انا جايبه لكم واحد الوصفه اللي الصراحه زويونه وعارفه بانها غادي تعجبكم. اشنو هي لاباط فيتي اللي كنستعملوها في بزاف د الحوايج، والصراحه شحال من واحد زعما تيخاف انه يجربها لحقاش تيقول بانها فيها الخدمه وتتكون شويه قاصحه، ولكن تيقوني غادي تتبعوا ان شاء الله معايا هاد لا ميثود هادي، وسيرتو غادي تتبعوا لي كونساي اللي غادي نعطيكم، وتيقوني ما غاديش تندموا عليها، وغادي تشوفوا نتوما بنفسكم بانها الصراحه تجي حاجه سهله، وغادي توليو تتعتمدوها في اي حاجه تبغيو ديروها. غادي نمشيو ان شاء الله تو سويت وغادي نشوفوا شنو هما لي زانغريديون اي سيرتو شنو هما لي زيتاب ان شاء الله اللي غادي نتبعوا باش تنجح معنا. يلا نمشيو عاد تو سويت. دونك السلام عليكم حبيباتي. انا كيف قلت لكم اليوم ان شاء الله الوصفه ديالتنا غادي تكون كيفاش غادي نديروا لاباط فويتي. كيف تنقول لاباط فويتي شحال من واحد تتخلعوا وتيخاف انه يجربها، ولكن الصراحه تيقوني الا تبعتوا الوصفه هذه لي كونسي ان شاء الله اللي غادي نعطيكم تيقوني بانها غادي تنجح معكم 100%. دونك غتشوفوا ان شاء الله شنو هما لي زانغريديون اللي غادي نحتاجوا لهم. عندنا هنايا 500 غرام ديال لا فارين بيان سور غادي تكون بيان تاميزي بيان سور. عندنا هنايا 250 غرام تنهضر بالغرام 250 غرام او بيان 250 مليلتر ديال الماء بارد، مي فريمون الماء بارد. تشوفوا معايا هنايا عندي 3 غروند كويير سوب ديال لا مايزينا اي 2 كويير سوب ديال لا فارين. هادو كنخلطهم بجوجهم هما باش انني كنبدا تنسرح لاباط ديالتي. هنايا عندنا نص معلقه صغيره ديال الملحه، نص معلقه صغيره ديال السكر، اي بيان سور عندي هنايا 300 غرام ديال البور ديال الطرق. اتونسيون سي با البور اللي كناكلو البور دو كوا كو سوا، سي البور فريمون اكسبري بور لا بات فويتي. دونك حبيباتي هادو هما لي زانغريديون اللي غادي نحتاجو ليهم، وغادي ندوزو ان شاء الله تو سويت غادي نشوفوا لي زيتاب ديال حبيباتي. ها نتوما كي كتشوفوا انا اليوم غادي نخدم معكم نورمالمون باش ما غاديش نديرها في الغوبو، باش الناس اللي ما عندهمش الغوبو ولا شي حاجه باش يبين بانه راه حاجه سهله الصراحه، ويسيرتو انا ما تتبغيش بزاف الخدمه. وانتوكا تنجيبوا بحال هكذا نقصريه ولا بلا تكون غارق ولا اللي عندكم. المهم لا فارين ديالنا اللي كنقول بيان سور اللي بيان تاميزي كي قلنا 500 غرام، تنديروا ديك نص معلقه ديال الملحه، نص معلقه ديال السكر، فوالا صايي غادي نبداو. انايا هنايا كيف تنقول عندي 250 غرام ديال الماء بارد، باقي كنأكد عليها بيان سور على حساب لا فارين. كاينه لا فارين كي لابسورب لو زعما بزاف، يعني ممكن نحتاجو اكثر من 250 غرام، وكاينه اللي ممكن تكون قل من 250 غرام، داكشي على حساب لا فارين ديال الواحد كيف دايره. وانتوكا غادي تشوفوا القوام كي غادي يكون، وعلى حساب داك القوام غادي تكون خصها لاباط ديالتكم تكون هكذاك، ما خصهاش تكون رطبه، خصها الكونترير تكون شويه قاصحه. دونك بسم الله. كي كنقولوا ما تيخصناش نخدموها بزاف، يسوفي اننا كنجمعوا لاباط سولمون ديالتنا حتى تدير لنا واحد الكويره اي صايي. دونك فوالا حبيباتي، ها نتوما تتشوفوا من بعد ما لاباط ديالتنا ها هي راه تتشوفوا راه ما مخدوماش مزيان، راه ماشي خدمناها، راه سولمون جمعنا العجينه. ها نتوما كي كتشوفوا راه باقي ما مخدوماش مزيان، والعجينه تاعتنا راه قاصحه. تو سامبلومون دابا غادي نجيبوا واحد البابي فيلم بحال هكذا، وغادي نخليوها ترتاح ابوبري واحد 30 مينوت بحال هكذا، وغادي نرجعوا ديك الساعه ان شاء الله باش نديروا الطرق ديالنا. دونك فوالا حبيباتي، من بعد ما ها نتوما كي كتشوفوا خليناها هكذا ان دميير. فوالا تنشوفوها بانها نتوما كي كتشوفوا تتولي رطبه لينا هكذا. نتوما كي كتشوفوا كي تتولي
دونك دابا كنهزو هذاك الميلونج ديال لا فارين مع لا مايزينا بحال هكذا، وتنبداو تنديرو غير واحد شويه زعما الفو با فرونشمون الفو با ميتر بوكو لحقاش سينو تتقصحها وفات. ابخي كنهزو واحد الغلو بحال هكذا وتنبداو نيطاليو اي سيرتو من لي زيكستريميتي، تنديروا واحد الدائره وتنديروا سيرتو لي زيكستريميتي. او ميليو كنخليوها ان بتي بو بلي زيبيس، غادي تعرفوا علاش ان شاء الله. نتوما كي كتشوفوا كي كنقول او ميليو كنخليوها ان بتي بو غليظ لينا، وكنديرو سيرتو لي زيكستريميتي بيان. تنبداو تنحيدو هذا ليكسي ديال لا فارين ديال لا مايزينا هكذا بيدينا، داكشي باش تنقولوا ما خصناش نكثروا بزاف. نديرها واحد شويه. دونك فوالا حبيباتي، ها نتوما كي كتشوفوا من بعد ما اون ايطالي هكذا لاباط تاعتنا لي زيكستريميتي غيكونوا بلو فين كو ميليو. او ميليو كنخليو هكذا ان بتي بو بلو زيبي بيان سور. دابا كنجيبوا البور ديالنا، ها نتوما كي كتشوفوا انا كنقطعها على الشكل هكذا، غير علاش تو سامبلومون باش تسهل عليا زعما فاش تنبغي نيطاليها سا سرا بلو سامبل بور موا زعما. من بعد ما كندير كومون دير كندير البور ديالي كوم سا، كنجيب هاد الجهه هكذا وفي تنغطيوها، تنديروها بحال واحد لونفلوب بحال هكذا كنغطيوها فوالا. وكنجيبو هاد الجهه الاخرى لهنايا هكذا فوالا. ليسونسيال انها كتغطى لينا، غادي نغشو شويه سي با غاف فوالا. فوالا ونبداو هكذا نسدوها هكذا بيدينا باش نضمنوا بان ما تحلش لينا. نديرو واحد شويه ديال لا فارين فوالا. ودابا غادي نديرو من التحت عندنا لا فارين كيف تنقول ماشي بزاف باش ما نكثروش بزاف، و ميم طو ما نقللوهاش لحقاش سينو الا تلصق لينا غادي تقطع لينا العجينه. دونك غير فيغ ميزور نتوما عينيكم زعما ما خصناش نكثروا كوميم لا فارين. اي ابري كنجيبوا الغلو ديالنا وتنبداو كنيطاليو هكذا، تنضربوا ان بتي بو هكذا او ميليو هكذا، وتنديروا من لي كوتي حتى هما بحال هكذا فوالا. تنبداو هكذا غير باش تتعاوننا، نعاودو ندوروها ومن بتو نديرو الثاني او ميليو اي في لي كوتي فوالا. اي صايي دابا غادي نبداو تنعطيوها هكذا في الطول. دونك تنبقاو غاديين هكذا من او ميليو بحال هكذا فوالا. نتوما كي كتشوفوا فوالا، نتوما راه غير انا كندفعه وهو كيمشي بوحدو. دونك الخدمه تتجي حسن الصراحه بالمدلك هذا كو هادوك المدلك القدام ديالنا حنايا كي كنقولوا فوالا. كنعاودو ندوروها ونعاودو نديرو هاد الجهه بحال هكذا فوالا.
نديرو شويه ديال لا فارين. هانتوما كي كتشوفوا راه ما تنكثرهاش كي تنقول، ونبداو تنحيدو توجور ليكسيت لا فارين تاعتنا. فوالا، ونعطيوها شويه العرض حتى هي. فوالا، نعاودو نشدوها هكذا على الطول ونعاودو نسرحو. ها نتوما كي كتشوفوا بالمدلك هذا الصراحه راه ما فيها لا عذاب لا حتى حاجه، هي كتدفعو وهو كيسرح العجينه بوحدو. هانتوما كي كتشوفوا حاولوا نديرو الجداب. دونك فاش تنشوفوها هي تسرحات لينا، دابا هنديروها شويه على العرض هنا ونعاودو نسرحو شويه من الجناب. خاص كوميم العجينه تسرح لينا، تكون عندنا الميم ايبيسور في العجينه كلها هي ديالتنا. فوالا، هانتوما كي كتشوفوا دابا درناها بالطول. دابا الا بغينا نطويوها تنشدو، هانتوما شوفوا معايا البلايص هادو اللي تيكونوا مسدودين ماشي هي اللي كنجيو ليها، تنطويو من البلايص اللي تيكونوا عندنا محلولين بيان سور. الا هانتوما كي كتشوفوا من هنايا، دونك غادي نقلبها باش تشوفوا مزيان. فوالا، شفتوا عندي هاد البلايص هادو اللي تيكونوا هكذا محلولين. فوالا هاد البلايص هما اللي كنتنيو. غادي نحيدو لا فارين. دونك تنجيبو واحد الكوتي الاوميليو ديالنا بحال هكذا، تنحاولوا اننا نقادو باش الورق هذا ديالنا يجيو مقادين لينا، وكنجيبو لوطخ كوتي اون فيت نجيبوهم اوميليو. هانتوما كي كتشوفوا فوالا، هانتوما كي كتشوفوا كيف درنا. فوالا، تنينا هذا حتى الاوميليو، جبنا لوطخ كوتي اوميليو. دابا غاديش خصنا نلاقيوهم بزاف. فوالا، غادي نزيد هكذا باش ما يكونش داك الخوا بزاف. فوالا، ودابا غادي نهز الكوتي هادي ونجيبها على الكوتي الاخرى. هانتوما كي كتشوفوا فوالا. دابا هذا اللي درنا سي دو تور. لا بات فويتي نورمالمون سي 6 تور، دونك هادو تيتسماو دو تور. ماتنو بقاو ليا 4 تور اخرين. دونك ما غاديش نديرها ني في الفريغو، ما هنتسناش ان دميور، غادي نخدمها ديريكت. دونك غادي نمشي تاني هكذا على الطول ديالها. فوالا، هانتوما كيف تشوفوا على الطول ديالها تنحيد ليكسي ديال لا فارين وتنعاود نعطيها الطول. فوالا، دابا تاني لا ميم شوز، غادي نعاود نسرحها واحد شويه بحال هكا. فوالا، فوالا اي لا ميم شوز. هنعاود نجيب الكوتي هذا الاوميليو كيف درنا توتالوغ، سي الميم اوبيراسيون. فوالا، ونعاود نجيب هذا لا ميم شوز. هانتوما كي كتشوفوا بيان سور البلايص هادو اللي تيكونوا عندنا هكذا ما تيكونوش مقادين هما اللي كنتنيو. دونك تنجيبوا الكوتي هذا كيف قلت الاوميليو بحال العمليه اللي درنا الاولى. فوالا،
ونجيبوا الاخر لا ميم شوز حتى هو خصهم يكونوا عندنا هكذا في النص. كنحاول نقاد لاباط ديالي فوالا فوالا. فوالا اي ابخي نعاود لا ميم شوز، نعاود نتنيها. هانتوما كي كتشوفوا تاني فوالا. دونك هذا تنيا دو تور اونكور. دونك درنا تو تالور دو تور ودرنا هنايا دو تور صافي 4 تور. هانتوما كي كتشوفوا راه ما درتها ني فريغو ني ما خليتها ترتاح ما حتى حاجه. وها انت احنا خدامين بها بيان سور. دونك بقاو ليا دو تور. دونك جو في ليطالي كيف دابيتود دائما فاش تنديروها على الطول كتشوفوا بان هاد البلايص هادو اللي تيكونوا محلولين عندنا بحال هكذا هما اللي كنديروهم على الطول. يعني فاش تنبغيو نتنيوها تنتنيو هاد الجناب هادو اللي كيتتناو، جامي كنتنيوها من الجناب اللي مقاد. دونك غادي ندير اونكور ان بتي بو دو فارين فوالا فوالا. ونعاود نيطالي لا ميم شوز. غنعطيها ثاني لا لونغور. دونك فوالا حبيباتي، هانتوما كي كتشوفوا كيف قلنا عطيناها ثاني الطول فوق البلايص هادو اللي تيكونوا محلولين فوالا هما اللي تنقول فوالا تنتنيوهم. دونك غنعاودو نجيبوهم او ميليو بحال لي بروميير فوا فوالا لا ميم شوز فوالا. نحاولوا نقادو هكذا نحيدو لا فارين ديالنا وصيي ونعاودو نتنيو لاباط ديالتنا بحال هكذا. دونك حبيباتي هادو لاباط ديالتنا ها هي تتكون واجده. دو تور اخرين اللي درنا دونك اونتو درنا 6 تور. يعني صايي ما باقي عندنا نعاودو ندوروها ولا نيطاليوها ولا تنديروها 3 فوا. شاك فوا تنديرو فيها دو تور نص فوالا. كي كتشوفوا غتيبانوا لينا لو فيتاج كي كيبان. فوالا حبيباتي الوصفه ديالتنا ديال هذا النهار ها هي سالات. هانتوما كي كتشوفوا ما باقيش غادي تخلعكم لاباط فيتي وما فيهاش ديك قوت كل خطره نديرها نيطاليها ونديرها ان دمي اور فو فريغو ولا شي حاجه وندوزو النهار كله بور فيغ لاباط فيتي. هذه حاجه سهله. هانتوما كي كتشوفوا خدمتها فاسيلمون خدمناها اون 3 فوا. دونك كنتمنى فريمون من كل قلبي انكم تجربوها وتردوا عليا الخبر. وكنتمنى من كل قلبي ان الوصفه ديال هذا النهار تنال الرضا ديالكم. دونك الى عجبكم الفيديو ما تنساوش
تفعلوا الجرس باش يوصل معكم الجديد ان شاء الله كل خطره. وما تنساوش بيان سور بارطاج مع الاصدقاء تاعكم باش تعم ان شاء الله الفائده. وكنتمنى ان شاء الله نشوفكم في وصفه اخرى اللي غادي ان شاء الله نديروها بلا ميم بات فويتي. ولذلك الحين غادي نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، في وليداتكم، وفي عائلاتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.